بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا رب يا الله يا رب لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله الجليل الجبار يا الله يا رب يا الله يا رب لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله العزيز الغفار يا الله يا رب يا الله يا رب لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله الواحد القهار يا الله يا رب يا الله يا رب لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله العظيم الحليم يا الله يا رب يا الله يا رب سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي الملك والملكوت يا الله يا رب يا الله يا رب سبحان ذي العز والجبروت سبحان ذي العز والجبروت يا الله يا رب يا الله يا رب سبحان القائم الدائم سبحان القائم الدائم يا الله يا رب يا الله يا رب سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم يا الله يا رب يا الله يا رب وأعوذ بسلطان الله وأعوذ بسلطان الله يا الله يا رب يا الله يا رب حسبي الرب من المربوبين حسبي الرب من المربوبين يا الله يا رب يا الله يا رب حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الخالق من المخلوقين يا الله يا رب يا الله يا رب حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك يا الله يا رب يا الله يا رب لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله الجليل الجبار يا الله يا رب يا الله يا رب لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله العزيز الغفار يا
يا الله يا رب يا الله يا رب لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله الواحد القهار يا الله يا رب يا الله يا رب لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله العظيم الحليم يا الله يا رب يا الله يا رب سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي الملك والملكوت يا الله يا رب يا الله يا رب سبحان ذي العز والجبروت سبحان ذي العز والجبروت يا الله يا رب يا الله يا رب سبحان القائم الدائم سبحان القائم الدائم يا الله يا رب يا الله يا رب سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم يا الله يا رب يا الله يا رب وأعوذ بسلطان الله وأعوذ بسلطان الله يا الله يا رب يا الله يا رب حسبي الرب من المربوبين حسبي الرب من المربوبين يا الله يا رب يا الله يا رب حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الخالق من المخلوقين يا الله يا رب يا الله يا رب حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك يا الله يا رب يا الله يا رب لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله الجليل الجبار يا الله يا رب يا الله يا رب لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله العزيز الغفار يا الله يا رب يا الله يا رب لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله الواحد القهار يا الله يا رب يا الله يا رب لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله العظيم الحليم يا الله
الله يا رب يا الله يا رب سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي الملك والملكوت يا الله يا رب يا الله يا رب سبحان ذي العز والجبروت سبحان ذي العز والجبروت يا الله يا رب يا الله يا رب سبحان القائم الدائم سبحان القائم الدائم يا الله يا رب يا الله يا رب سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم يا الله يا رب يا الله يا رب وأعوذ بسلطان الله وأعوذ بسلطان الله يا الله يا رب يا الله يا رب حسبي الرب من المربوبين حسبي الرب من المربوبين يا الله يا رب يا الله يا رب حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الخالق من المخلوقين يا الله يا رب يا الله يا رب حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك